She looks just like them girls in Vogue. I love the way she plays it cool. I think that she is beautiful. She's so lovely, she's so lovely, she's so lovely. استخدمت الشامبو سانس الجديد وكان حلو. شامبو حلو جدا وانا بستخدمه على طول. She's pretty. فكرة باسانسل في الساحل فكرة جديدة وحلوة. فكرة ان الباس يبقى موجود في الساحل دي فكرة كويسة لان احنا اصلا مش بنلاقي كوافير في الساحل. فكرة حلوة وياريت تكرر كتير. فهي فكرة كويسة جدا يا رب تتكرر كل صيف يعني. مع سانسل كنتي جميلة في الساحل. مع سانسل كنتي جميلة في الساحل. احنا جايين النهارده بالبيوتي باص من سانسك بنلف بيه مصر عشان البنات كلها هتعيش 365 يوم من الجمال مع سانسك. بنات بيدخلوا بيغسلوا شعرهم بشامبو سانسك، بيعملوا شعرهم فور فري، كمان بيحطوا ميك اب ومانيكير من فلور مار فور فري. تجربه جميله حلوه. جربت النهارده اللي بالبيوتين حلو. حلو قوي، اتبسطت جدا. لا بصراحه ممتازين ممتازين، تحفه، هايل. لا جميل جدا، وانتوا عاملين حاجات بصراحه، عاملين شغل حلو قوي. دخلت بس سانسل كملت شعري. اتبسطت علشان لقيت ان هما بيحطوا ميك اب وبيعملوا شعر وكمان بيعملوا مانيكير. حسيتها فكره حلوه ولذيذه يعني. يعني المكان بصراحه حلو كفكره وكده، غريبه وحلوه قوي. ناس كتير قالت لي ان هما ممكن يكروتوكي يعني عشان ده فور فري وكده، بس لا ما اتكروتش بصراحه. انا قالوا عشان هيبقى فور فري فهي لا هيكروتوكوا على طول، ان كمان في ناس كتيره جدا. لا بالعكس، بنعمله كويس قوي. انا كمحجبه مبسوطه ان يعني الكاست بنات. بنشجع المحجبات، مش يعني مش بس البنات اللي عاملين شعوه. صورت، خدت صورتي فور فري. صورت بصراحه ما كنتش بستخدمه، بس انا فعلا ممكن اجربه واشتريه لان الفكره جديده وعجبتني. ميرسي قوي لسانسك.